مرحبا متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في فيديو اليوم سنعمل وصفة لتنظيف القولون والتخلص من الإمساك. سنحتاج في وصفتنا للشمندر، حبة شمندر نقوم بطهيها أي تسلق. بعد ذلك نقوم بإزالة القشر عنها. الشمندر غني بالألياف التي تساعدنا على التخلص من الإمساك بسرعة، كما أنها غنية بالفيتامينات والمعادن. ستعمل على تنظيف القولون وإزالة كل الفضلات العالقة به. نقطعها لأجزاء صغيرة. سنحتاج أيضا في وصفتنا للبرقوق المجفف الذي سبق وقمت بنقعه ليلة كاملة. سنقوم بإخراجه من الماء مع الاحتفاظ بهذا الماء، ثم سأقوم بإزالة نوى البرقوق. ثم سأعيده للماء. البرقوق هو الآخر رائع جدا لتخليصنا من الإمساك، يحتوي على ألياف دائبة وغير دائبة في الماء، سيسهل عملية الإخراج ويخلصنا من مشاكل الجهاز الهضمي. سنحتاج لخلاط، سأضع فيه البرقوق المنقوع في الماء، ثم سأضيف حبة الشمندر للبرقوق، ثم نأخذ برتقالة ونقوم بنزع القشر عنها. البرتقال أيضا يعمل على تنظيف القولون وتخليصنا من الإمساك بطريقة سريعة. يحتوي على الفيتامين سي الذي يجدد خلايا الأمعاء، وأيضا يعمل على تنظيفها من الفضلات المتراكمة فيها. ثم نقوم بتقطيعها إلى أجزاء أو دوائر. إذن ها هي. ثم نضيفها للمكونات السابقة. ثم نقوم بطحنها جيدا. سنحصل على مشروب بهذا اللون، قوامه ثقيل نوعا ما. يمكنكم إضافة عصير البرتقال إن شئتم أن يكون أخف. بعد تحضير هذا العصير تقومون بتناوله 3 مرات خلال اليوم. المرة الأولى قبل تناول وجبة الإفطار بنصف ساعة تناولوا كمية من هذا العصير، يمكنكم تقسيمه إلى 3 حصص. تتناولون الكوب الأول صباحا والثاني قبل وجبة الغداء، والمرة الثالثة ستكون قبل العشاء، حتى تضمنوا التخلص نهائيا من الإمساك الشديد. في حال كان الإمساك أقل يمكنكم تناوله مرتان، وهكذا إن لاحظتم أن الإمساك بدأ يختفي يمكنكم تناوله مرة واحدة خلال اليوم، حسب درجة الإمساك التي تعانون منها. استمروا عليه حتى يختفي الإمساك تماما. خلال 3 أيام الأولى ستشعرون براحة كبيرة جدا وتحسن ملحوظ، سيختفي الإمساك بشكل عجيب جدا، بحيث
ستخرج كل الفضلات وكل البراز المتراكم في القولون، ستختفي النفخة ويختفي أيضا ألم البطن، وأيضا ستحسون براحة كبيرة. إذا كانت هذه وصفة اليوم. لا تنسوا أن تتركوا تعليق بعد تجربة الوصفة حتى يستفيد الآخرون من تجربتكم. شكرا على المتابعة والمشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.